بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. هذه الآيات من سورة الزمر، وهذه السورة يمكن أن نقول إنها سورة التوحيد، فتوحيد الله تبارك وتعالى وإخلاص الدين له هو موضوعها الأساس. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة ببيان أن هذا القرآن منه جل وعلا، فقال: تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب الحق فاعبد الله مخلصا له الدين. الله منزل هذا الكتاب بالحق، وأن هذه الهدف والغاية، فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص. ثم بدأ الله تبارك وتعالى يرد مقالة الكفار وشركهم، فقال: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. هذه مقالة عامة المشركين، أنهم اتخذوا آلهتهم لتكون قربى لهم عند الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. يكذبون ويكفرون، والله تبارك وتعالى لم يجعل أحدا من عباده واسطة وزلفة تتخذ ويدعى من دون الله ويعبد من دون الله ليكون هذا قربانا عند الله تبارك وتعالى، بل الله لا يعبد إلا وحده سبحانه وتعالى. وهذا الدين الذي لا يرتضي الله تبارك وتعالى ولا يرضى الله من أحد من خلقه إلا هو، أن يسلموا له، أن يعبدوه وحده لا شريك له. ثم قال جل وعلا: لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. الله لا ولد له، لأنه لا جزء له سبحانه وتعالى، لا زوجة له، ولو كان له ولد لكان صنو أبيه، وكان يكون شريك وند لله تبارك وتعالى، والله هو الواحد الأحد. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. ثم بدأ الله تبارك وتعالى يصف نفسه سبحانه وتعالى، يعرف عباده به جل وعلا، فقال: خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. فهذا هو الله سبحانه وتعالى الذي خلق هذا الخلق العظيم على هذا النحو، هو الله. ثم قال: خلقكم من نفس واحدة. خلقكم أيها المخاطبون الناس من نفس واحدة، وهذا من دليل عظمته وقدرته سبحانه وتعالى. انظر هذه الأعداد الهائلة من البشر جيلا بعد جيل، كلهم يرجعون إلى نفس واحدة، وهو أبوهم آدم عليه السلام، الذي خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض، خلقه في السماء وأسجد له ملائكته سبحانه وتعالى.
من نفس واحدة آدم ثم خلق منها زوجها، خلق من هذه النفس الواحدة آدم، خلق منها زوجها. وقد جاء في الحديث كيف كان ذلك، وهو أن الله ألقى عليه النوم ثم أخذ ضلعا من أضلاعه وخلق له حواء وزوجه الله تبارك وتعالى إياها، قام من نومه فوجدها فوجدها بجواره. وهذا أيضا من رحمة الله تبارك وتعالى أن يخلق للإنسان زوجة منه، شق منه وضلع منه، لتتم الألفة والمحبة والمودة بين الرجل والمرأة. ثم جعل منها زوجها، جعل هنا بمعنى خلق. وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج. هذا أيضا من إنعامه وإفضاله سبحانه وتعالى البشر، أن جعل سبحانه وتعالى أنزل من عنده، إما أنزل بأمره وإما أنزل من السماء في هذه الأرض 8 أزواج من الأنعام، أي 4 أنواع وكل نوع ذكر وأنثى. فمن الضأن 2، الكبش والشاه، ومن المعز 2، التيس والعنز، ومن الإبل 2، فحل الإبل والناقة، ومن البقر 2، الثور والبقرة. فهذا أيضا من إنعامه وإفضاله سبحانه وتعالى على العباد، أن أنزل لهم هذه 8 أزواج. والزوج هو الفرد الذي له نظير من جنسه، 8 أزواج، كما قال تبارك وتعالى في الآية الأخرى: 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل 2 ومن البقر 2. 8 أزواج. ثم قال جل وعلا: يخلقكم في بطون أمهاتكم. أيضا هذا من صنعه وفعله سبحانه وتعالى، يخلقكم أيها الناس في بطون أمهاتكم، في الأرحام، خلقا من بعد خلق ثم يتحول هذا الخلق إلى خلق آخر، شكل آخر. يبدأ الأمر بهذه النطفة، ثم تكون علقة، ثم تكون مضغة، ثم تتخلق هذه المضغة بعد ذلك، ثم تتشكل بعد ذلك عظام، ثم بعد ذلك تكسى باللحم، ثم يكون طفل مكتمل النبوة، ثم بعد ذلك يشب هذا الطفل، يبدأ رضيعا ثم يشب شيئا فشيئا حتى يبلغ أشده. خلقا من بعد خلق، أي في بطون أمهاتكم في ظلمات 3. في ظلمات 3. قيل هذه الظلمات 3 جدر. الجدار الأول جدار المشيمة التي يغلف الجنين، ثم الجدار الثاني بعد جدار المشيمة الرحم الذي يكون فيه، ثم بعد ذلك جدار البطن. وفي وراء هذه الجدر يخلق الله تبارك وتعالى هذا الخلق، لا يطلع عليه أحد من الناس وإنما الله تبارك وتعالى هو الذي يخلقه في داخل هذه الظلمة. وقيل ظلمات 3 كذلك هو نفس المشيمة، وهو الكيس هذا الذي يكون فيه يكون أيضا مصنوع من 3 رقائق لا ينفذ منها الضوء مع رقته. فهذا من عظيم صنع الله تبارك وتعالى، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3. فاعل هذا هو الله، هذا الذي يستحق العبادة سبحانه وتعالى، وليس ما تعبدون من دونه. في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم. ذلكم الإشارة إلى الرب الإله سبحانه وتعالى، خالق هذه الخلق على هذا النحو، الذي بدأ خلقكم من آدم وجعل منه زوجه، والذي أنزل لكم هذه الأنعام التي تأكلون منها من لحومها وتشربون من ألبانها وتركبون ظهورها، ولكم المنافع العظيمة فيها، كل المنافع، سواء المنافع في الحمل أو في الجر، والمنافع في الجلود والأصواف والأوبار والأشعار، منافع عظيمة جدا من هذه الأنعام يقوم عليها حياة الإنسان. لولا هذا لما وجد وبقي الإنسان على هذه الأرض. ثم انظروا خلقكم أيها الناس، الله يوجه خلق أيها الناس، خلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3
ثم قال ذلكم الله ربكم. ذلكم يعني صانع هذا، خالق هذا، هو الله ربكم الذي لا رب لكم سواه. ربكم خالقكم متولي شؤونكم مالككم سبحانه وتعالى، له الملك كله. الملك كله له سبحانه وتعالى، له ملك كل الأشياء، كل ما سواه يملكه سبحانه وتعالى. يملك ذاته لأنه هو الذي أوجده على هذا النحو، فهو الذي أوجده. أنت يملكك الله تبارك وتعالى لأنه هو الذي خلقك وأوجدك، وكذلك كل ما حولك، كل هذا يملكه الله تبارك وتعالى. له الملك كله، الملك ذاتا والملك تصريفا، فلا يتصرف شيء ولا يتحول شيء في ملكه إلا بمشيئته وإذنه وأمره سبحانه وتعالى. فأنى تصرفون؟ له الملك لا إله إلا هو، فأنى تصرفون؟ لا إله إلا هو، إذن ما دام أنه له الملك كله، إذن لا يجوز أن تكون الألوهية لأحد إلا له. لا إله إلا هو، لا معبود إلا هو، لا معبود يكون بحق، وإلا فالآلهة التي اتخذت من دونه كثيرة، فإن المشركين اتخذوا من دونه آلهة شتى لا يحصون يعني عددا، فهم من الكثرة بحيث أنه لو نظر الناظر في أحوال المشركين لما وجد شيئا من المخلوقات إلا وعبد. ما في شيء من المخلوقات في السماوات ولا في الأرض إلا عبد. عبدت الملائكة، عبدت الشمس، عبد القمر، عبدت النجوم، عبدت الرياح، عبد قوس المطر، هذا عبد من دون الله تبارك وتعالى. عبدت الأشجار، عبدت الأحجار، عبدت الحيوانات، عبد حتى الحيوانات الدنيا من القرود ومن الأبقار ومن غيرها عبدت من دون الله. عبد البشر، عبدت الأحجار، عبد الوهم والخيال. يخلق الذهن ويفترض أمور وموجودات لا وجود لها، يفترضها الذهن والخيال. خيال الناس تختلق بعقولها أن هناك إله له صورة كذا وصورة كذا وصورة كذا، ثم يصورون هذه الصور ثم يعبدونها، والحال أنه لا وجود له، ليس له وجود قط خارج الذهن، وإنما وجوده فقط في الأذهان، لا وجود له في الأعيان، ومع ذلك يعبد من دون الله. فيفرضون وجود آلهة غير موجودة، ليس لها وجود في هذا الوجود، ولكنهم يعبدونها من دون الله تبارك وتعالى ويسمونها آلهة، والحال أنه لا إله إلا هو، لا إله حقا إلا هو، لا إله يستحق الألوهة إلا هذا الذي الله سبحانه وتعالى. ذلكم الله ربكم له الملك، الذي له هذا الملك والذي له هذا الخلق سبحانه وتعالى. فأنى تصرفون؟ أنى كيف تصرفون؟ الصرف هو التحول، يعني كيف تتحولون عن عبادة هذا الرب الواحد الذي قد تعلمون منه بعض يعني هذه الصفات إلى عبادة غيره؟ كيف يتحول الإنسان الذي يؤمن بأن الله هو خالق السماوات والأرض كما كانت العرب تعتقد هذا، ومع ذلك تتحول؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله، قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون فسيقولون الله. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم فسيقولون الله. قل أفلا تتقون؟ فكيف ينصرف ويصرف الشخص الذي يرى هذا الخلق يشهد بأن هذا الخلق لله سبحانه وتعالى، بعد ذلك يتحول إلى عبادة غير الله تبارك وتعالى؟ فأنى تصرفون؟ يعني عن توحيده وعبادته وإخلاص الدين له، والحال أنه سبحانه وتعالى وحده هو مالك الملك كله المتصرف فيه وحده سبحانه وتعالى. ثم بعد هذا البيان وهذا الإيضاح وقيام الحجة على هذا النحو وظهورها هذا الظهور، بدأ يهددهم الله تبارك وتعالى ويبين سنته سبحانه وتعالى في الثواب والعقاب. فقال إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. هذه سنته سبحانه وتعالى وطريقته في معاملة خلقه جل وعلا. فقال إن تكفروا فإن الله غني عنكم. اعلموا هذا،
إن تكفروا ولا بد ما في بعد الحق إلا الضلال، فإذا تركوا هذا الحق الواضح، تركوا عبادة الإله الذي لا إله إلا هو وانصرفوا إلى عبادة غيره، كفروا، لأنهم يكونوا عرفوا الحق وجحدوه وتحولوا إلى غيره. فقال إن تكفروا، تردوا هذا الحق وتكفروه وتغطوه ولا تؤمنوا بالإله الواحد سبحانه وتعالى وتعبدوه، فإن الله غني عنكم، لا يحتاجكم لعبادته سبحانه وتعالى، فإن الله غني عن كل خلقه سبحانه وتعالى، هو الغني بذاته سبحانه وتعالى، لا تنفعه عبادة يعني العابدين، فإن الله غني عنكم مستغن عنكم، مستغن عن عبادتكم، ولا يحتاج سبحانه وتعالى، ليس فقير إلى شيء من خلقه سبحانه وتعالى، ولا يرضى لعباده الكفر، لكنه لا يرضى لعباده الكفر من رحمته بهم وعنايته بهم، ثم كذلك من يعني عزته وقوته وجبروته سبحانه وتعالى، لا يرضى لعباده الكفر، لا يرضاه، يسخطه، وبالتالي يسخط على من يكفر به سبحانه وتعالى، إذا لا بد أن يعاقبه، ولا يرضى لعباده الكفر. وإن تشكروا يرضاه لكم، وإن تشكروا ربكم، والشكر هنا في مقابل الكفر، والشكر إنما هو الاعتراف بالفضل والإحسان والنعمة والقيام بحق هذه النعمة من إطاعة أمر الله تبارك وتعالى، ومن تصرف فيها على النحو الذي يريده الله تبارك وتعالى. وإن تشكروا الله الذي خلقكم، خلق لكم الأنعام، خلق لكم هذا الوجود، خلق لكم الشمس، خلق لكم الليل والنهار، فإن تشكروا الرب سبحانه وتعالى على نعمائه يرضه لكم، يرضى هذا منكم، وهذا هو الذي، ومعنى أنه يرتضيه أنه يحبه سبحانه وتعالى ويثيب عليه جل وعلا. ثم قال ولا تزر وازرة وزر أخرى، كل من يعصى فإنما يعصى على نفسه، ولن يحمل أحد عن أحد ذنبه، بل كل وازرة، كل نفس تفعل الوزر فإنها لا تحمل وزرها لغيره، ولا تزر وازرة وزر أخرى، تزر تأخذ الوزر وتحمله، لن تحمل نفس ذنب نفس أخرى، بل كل سيحمل وزره فقط وحده، ولا تزر وازرة وزر أخرى. وقد أخبر سبحانه وتعالى أن هذا لا يكون حتى بين أقرب الأقربين ويعني أحب المحبين، وإن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى، فأي واحدة، أي نفس مثقلة بالذنوب والمعاصي لو دعت يعني أحب من كان عندها في الدنيا، ابن يدعو أباه، أو أب يدعو ابنه، أو زوجة تدعو زوجها، أو أخ يدعو أخاه، ما أحد سيحمل عن الثاني شيئا من وزره قط. ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم، اعلموا هذا، ثم إلى ربكم خالقكم سيدكم متولي شؤونكم مالككم مرجعكم، مرجع الجميع في النهاية بعد البعث سيكون إلى الله تبارك وتعالى لفصل القضاء، فينبئكم بما كنتم تعملون، فينبئكم يخبركم أخبار يعني اليقينية بما كنتم تعملون، بالذي كنتم تعملونه في هذه الدنيا، وبالتالي سيجازى كل على عمله، أهل الإيمان بأعمالهم وأهل الشكران بأعمالهم. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، هذا قسم ديت. وإن تشكروا يرضاه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، يخبر كل عامل بعمله، وكل إنسان يأخذ كتاب أعماله، آخذ بيمينه وآخذ بشماله. أهل اليمين أهل الجنة يأخذون كتابهم كتاب صحائف أعمالهم بأيمانهم، وأهل الشمال بشمالهم، فيخبر هذا الكتاب، يقال له اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ثم يأتي الكفار في موقف من المواقف ينكرون هذا ويقولون ما عملنا شيء، ولا يعني نقبل شهادة أحد فينا قط،
فالله تبارك وتعالى يستشهد عليهم أنفسهم، يستشهد على الكافر، يجعل يده ورجله وجلده يشهد عليه. فيخبرهم الله تبارك وتعالى بما كانوا يعملون عن طريق هذه الطرق التي يخبر بها. ثم أخبر سبحانه وتعالى قال إنه عليم بذات الصدور، إنه الله تبارك وتعالى عليم بذات الصدور، فلا يخفى عليه سبحانه، فلم يكن يخفى عليه سبحانه وتعالى شيء من أعمال خلقه سبحانه وتعالى، لا مما أظهروه وأعلنوه ولا مما أخفوه. وأعظم ما يخفيه الإنسان ما يكون سرا في صدره لا يخرجه قط، ذات الصدر. ذات الصدر هو سره الدفين الذي لم يخبر به أحد قط، فهو في الصدر فقط. ما أخبر بهذا السر لا أخاه ولا زوجته ولا أباه ولا ابنه ولا أحد ولا صديقه، وإنما كان عنده سر يخفيه في ذات صدره لا يظهره. فالله تبارك وتعالى بهذا السر الدفين عند الإنسان يخبره به. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. ثم أخبر الله تبارك وتعالى عن هذا الإنسان يعني في حال كفره وعناده، فقال جل وعلا لسان الكافر قال وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. وإذا مس الإنسان ضر، هذا الإنسان الكافر الجحود الماكر يمكر مع الله تبارك وتعالى، المس هو يعني أقل اللمس، وصله شيء من الضر، وضر هنا جاء بالتنكير لبيان ولو كان شيء قليل. دعا ربه منيبا إليه، دعا ربه الدعاء الطلب من الله تبارك وتعالى، يعني طلب من الله تبارك وتعالى ربه إلهه ومالكه وخالقه سبحانه وتعالى. فالرب هو السيد المالك الذي بيده الملك كله سبحانه وتعالى. دعا ربه منيبا إليه، منيب راجع عن ما كان فيه من الشرك والكفر وأخلص يعني عبادته لله تبارك وتعالى، ودعا الله جل وعلا المنيب راجع إليه سبحانه وتعالى. ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل. ثم إذا خوله يعني أزال الله تبارك وتعالى ما به من هذا الضر، وأعطاه بعد ذلك نعمة، كان فيه مرض فشفاه الله تبارك وتعالى، فقر فأغناه الله تبارك وتعالى، محنة مصيبة كشف الله تبارك وتعالى عنه واستجاب الله تبارك وتعالى دعاءه. ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل، نسي الله تبارك وتعالى، نسي دعاءه لله جل وعلا، نسي التجاءه وفقره إلى الله، إظهاره للفقر واللجئ إلى الله تبارك وتعالى، وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله، وجعل لله أندادا في كشف هذا الضر عن الله تبارك وتعالى. فبدأ يمدح نفسه أو يمدح غير الله تبارك وتعالى ويثني عليه، ويبين أن خروج هذا الأمر منه إما أنه كان بحذقه ومهارته أو بحظه ونصيبه وإما مما ينسب فيه الفضل لغير الله تبارك وتعالى، والحال أن الله تبارك وتعالى هو الذي تفضل عليه وهو الذي كشف هذا الضر عنه سبحانه وتعالى. لكن هذا الكافر أصبح يتوجه فنسي هذا الذي كان فيه من لجئه وإخلاصه الدين لله تبارك وتعالى في وقت هذه المحنة، وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله، ليضل الناس ويضل الغير عن سبيل الله تبارك وتعالى. فإنه بهذا الضلال وبنسبته الفضل إلى غير الله تبارك وتعالى نشر ودعا إلى الشرك بالله تبارك وتعالى وإلى نسبة الفضل إلى غيره جل وعلا.
قال جل وعلا: قل تمتع بكفرك قليلا. قل تمتع بكفرك قليلا، تمتع بما أنت فيه من هذا الكفر، وذلك أنه لما أصبح في هذه النعمة والتي نسبها لغير الله تبارك وتعالى، فهذه النعمة تمتع فيها هي الكفر. قل تمتع بكفرك، يعني ماذا ستبقى في هذه النعمة التي خولك الله تبارك وتعالى إياها وجحدتها له؟ مهما كان فهو وقت قليل، سنوات 100 سنة ستعيش في هذا فهو قليل، كما قال تبارك وتعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. قل تمتع بكفرك قليلا مدة هذه الحياة، مدة حياتك، إنك من أصحاب النار في النهاية. وماذا يفيد هذا؟ وماذا يفيد هذا إذا كان هو في النهاية عياذا بالله تبارك وتعالى من أصحاب النار خلودا وبقاء لا انقطاع فيه؟ فإن من دخل النار كافرا فإنه باق فيها بقاء سرمديا لا ينقطع. فماذا يفيده؟ ماذا يفيده أن تمتع في هذه الدنيا بما تمتع به؟ أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون من العذاب ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. يقول النبي: يؤتى بأترف أهل الدنيا ولكنه من أهل النار، فيغمس في النار غمسة، ثم يقول الله تبارك وتعالى له: أي عبدي هل رأيت نعيما قط؟ هذا أنعم أهل الدنيا وأكثرها ترفا وتنعما فيها، هل رأيت نعيما قط؟ فيقول: لا وعزتك ما رأيت نعيما قط. فهذا لا يغني عنه. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. ثم قال جل وعلا: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما، يعني أحال هذا الكافر الذي كفر بالله تبارك وتعالى وكان حاله على هذا النحو يدعو الله في حال الضر، ثم إذا كشف هذا الضر نسي ما كان يدعو إليه وكفر بالله تبارك وتعالى وجعل الفضل لغيره جل وعلا وعاش في هذا الكفر منعما بكفره. أحال هذا كحال من هو قانت آناء الليل، قانت مطيع لله تبارك وتعالى، واقف نفسه على طاعة الرب تبارك وتعالى. فالقنوت هو السكون والتوجه إلى الله تبارك وتعالى والطاعة له جل وعلا. آناء الليل ساجدا وقائما. آناء الليل، آناءه يعني أحيانه، يعني في أول الليل، في وسط الليل، في آخر الليل، قائم بالصلاة ساجدا وقائما. إما ساجد بدأ بالسجود لأنه أشرف يعني أعمال الصلاة، وإما قائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. أنه في كل هذا في الليل الذي هو أشرف الأوقات في العبادة، وقيامه في أشرف الأعمال وهو بالصلاة، وقيامه في هذا القيام في حال قيامه وفي حال سجوده خائف من الله تبارك وتعالى، يحذر الآخرة، حذر وخائف من الآخرة، ويرجو رحمة ربه، يتمنى، والرجاء هو طلب ما عند الله تبارك وتعالى من الرحمة. قال جل وعلا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. نعود لهذه الآية إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.